أهلا بكم من جديد. هنقول استمرارا للتصريحات المثيرة للجدل اللي كان بيطلقها الفنان طبعا الكبير والنجم الكبير الراحل المطرب العندليب الأسمر عبد الحليم حافظ. هنقول إن هو أطلق في إحدى تصريحاته طبعا ضد الفنان نور الشريف، وده أثار بقى خلاف كبير وأزمة ما بينه وما بين الفنان نور الشريف. زي ما قلنا قبل كده تصريحه اللي عمل أزمة كبيرة جدا مع الفنان، وكان هيدخل بسببها السجن النجم عبد الحليم حافظ مع الفنان صلاح نظمي. النهاردة هنتكلم على تصريح حصل عمل مشكلة ما بينه وما بين النجم الراحل برضو نور الشريف. هنقول تصريح عبد الحليم حافظ عن خدود نور الشريف يثير أزمة. كشف الكلام ده الكاتب الصحفي أحمد سعيد سر غضب الفنان نور الشريف من العندليب الأسمر عبد الحليم حافظ. وقال سعيد معد ومقدم فقرة لعب وفن ببرنامج آخر النهار، واللي بيعرض على قناة النهار وبيقدمه الإعلامي تامر أمين، إن نور الشريف غضب من تصريح عبد الحليم حافظ واللي قال فيه: أنا مستغرب إزاي ممثل ينجح ويبقى بطل وهو عنده خدود. وقال إن نور الشريف زعل جدا بسبب التصريح ده، لكن عبد الحليم حافظ اعتذر له بسرعة، بحيث تواصل معاه عبد الحليم حافظ واعتذر له وطلب منه إن هو يقدمه في إحدى الحفلات مصالحة له على تصريحه السابق. وبكده ينتهي الفيديو بتاعنا النهاردة، وتحياتي ليكم.